اليوم نعمل درس على البحر بالمنتري والبيئة الطبيعية وصناعة قارب. شيء بسيط وما يحتاج جهد عالي. راح نغير نظام الرندر إلى نفيديا منتري. خلي الدايلايت سيستم راح يطلب من عنده إنه exposure control منتري photographic exposure control على مود يعدل موضوع الإنارة. جي يعني من نخفي البراكتس. بالخيارات الشمس نحوله إلى منتري صن ومنتري سكاي. راح تجينا رسالة إنه يخلي physical منتري physical sky environment map. أوكي. نقول له Alt B use environmental background. طلع عندنا هسه البيئة الخاصة بالشمس، شيء واقعي جدا. راح نحتاج نضيف البحر، شيء بسيط بلين، ما يحتاج بوليجون عالي يعني. السكيل نغيره من 1 إلى 100. ما راح يظهر عندنا فرق بالفيو بورت، لكنه عند الرندر راح يكون مغطي الأفق كل اتجاهات. هذا الشغل. نجي حاليا إلى البحر. ستاندر نختار أرك أند ديزاين ماتيريال. بالبريسيتس نجد عندنا الووتر ريفلكتيف سيرفيس. هذا البحر شكله أسود مو جميل، لكنه هنا الوضع يختلف. راح نلاحظ شو راح يظهر البحر عندنا بالرندر. لكنه ما ظهر أجسام موجودة. نختار مثلا تيبوت نزيد السيجمنتيشن مالته إلى 12 مثلا، ونحاول كونفرت تو بولي، ونسد الحواف اللي تظهر عندنا بالظلال وغيرها، سبب لنا مشاكل في اللاكاب مثلا بالطريقة هاي. رقم 8 الاكسبوجر كنترول. إذا ردنا أجواء الشرق الأوسط المفروض تصير الشمس أقوى، فالاكسبوجر كنترول نقلل من 15 إلى 14. نجيب ماتيريال كأن تكون كذلك ارك اند ديزاين. نختار أي وحدة من البريسيتس، مثلا الكوبر البراس أو النحاس. إذا ردنا نشوف الشغل بشكل أجود بالفيو بورد، كان عندنا كارت شاشة يدعم. لاحظ الانعكاس صار بالشاشة. كذلك البحر صار عاكس، يعني فد بريفيو بسيط. نجي نلاحظ هسه الرندر شنو راح يصير عندنا. صار عندنا بحر وماي لطيف. نجي نغير إعدادات بسيطة، مثل قائمة موشن. راح نغير الزمن، نقول له نريده وقت المغرب، غروب لطيف، الشمس نازلة. 18 19 صارت و30 دقيقة، نعطي نص ساعة ما يخالف. لا 18 و30. نحاول نخلي الشمس تظهر ونشوف الرندر شو راح يصير. غروب لطيف. منظر أبعد، شيء واقع وجميل بخطوات بسيطة جدا. نجي هسه نعمل درس، نسوي درس نمذجة للقارب. القارب عادة متكون من نقول سيركل، فرونت،
نبدأ نشتغل. convert to the full sublime. نختار هاي نقول delete. نختار هذول نقول corner. هنقول هذا السكشن التابع للمقطع هذا نعمل منه هذا واحدة كافي. اوكي perspective Z. نجي نعمل لاين عادي ويا الشيفت راح يصير عندنا باتجاه خطي مو حر. نقول هذا الشكل اللي نريده للقارب يعني شيء بسيط. هذا نقول له isolate selection. نجي الخيار يسمونه بالcompound object يسمونه اللوفت. نختار لوفت وعندنا get path و get shape. احنا حاليا خذينا الباث اللي هو المسار ناخذ get shape اللي هو مقاطع الجسم فنقول له get shape ونختار هذا الجسم. اوكي شيء حلو بس اكو عندنا تفصيل صغير انه اللاين اللي هو الباث لازم نسوي الفيرتيسيز من نوع الكورنر حتى يصير السيجمنتيشن متساوي. هسه شوف هاي هنا اكو كان سيجمنتيشن نتيجة البزر بوينت يعني هاي اذا نلاحظ الشكل انه النقاط ما كانت من نوع الكورنر يعني هاي كانت من نوع الكورنر اوكي لكن هاي كانت بزر فنحولها كورنر اثنيناتهم نقول له كورنر يصير وضع اجود نقدر نتنبأ بشكل جيد. نرجع على اللوفت نفسه زين. حاليا هذا مو شكل قارب بس احنا نقدر نعدل عليه من خلال شغله اسمها deformation وعندنا السكن السيجمنت نقدر نزيدها تنطينا تنعيم افضل قول 10 12 وكذلك هاي القطع لما نعطينا انسيابية حد 100 هواي على العموم. نجي شغلة يسمونها سكيل هذا الكيرف يحدد لنا شكل الحجم ماله. فإذا قللنا هاي النقطة للصفر وهاي النقطة كذلك للصفر نجي هنا صفر وهاي النقطة كذلك نعملها صفر ينتهي الوضع. نجي هنا نضيف نقطة وهنا نضيف نقطة. هاي النقطة وهاي النقطة نقدر نختار هاي النقطتين ونرفعهم ونلاحظ ايش راح يصير. بدأ شكل القارب يظهر. الشكل صار شوية. هاي النقاط نقول له اريد بزر سموث اثنيناتهم بدأ الشكل ينطينا جودة افضل. هاي النقاط نقدر ناخذها المكان ابعد. ونقدر نعدل بالخصائص الخاصة به. شيء بسيط. هذا الهيكل العام للقارب خلينا نقول اوكي لكن نريد المقدمة اكثر حدا من النهاية. شلون هسه يبغانا بالليفت كأنه ما شكل مقلوب يعني. إذا أردنا نهاية شبه مستدقة إذا أردنا نهاية حادة بالعكس يعني هذا الشيء أو هذا الشيء. لكن شنو صار انتفاخ هذا المعكوس مع هذا تقريبا نقدر نقول هيك. نقول له أراونا المشهد
نقدر نصعد بقيمهم إلى مسافات أعلى. ينطينا بدن فيوسيليج مثل ما يسمونه بالإنجليزي. يعني نعدل على المسار اللي نريده. واحدة واحدة. شلون نريد نعدل؟ بالطريقة هذا بشكل بسيط إذا كان شكل القارب انسيابي. بعد نقدر نعدل عليه بشغلات ثانية. إذا أردنا نضيف أكثر من سكشن، مثل كان يكون نفترض مثلا شكل دائري، أو مثلا عدة مقاطع، منطينا المهندس مقاطع راح تقطع بالآلة بشكل دقيق، فعدة مقاطع، فشو راح أدخل هاي المقاطع؟ أرجع على القائمة لوفت F3 حتى أقدر أشوف. خلينا نقلل القطع هنا أنا هسه بشكل قليل يعني، وأبدي أمشي هذا الخيار. جاء ألاحظ أكو نقطة صفراء، وهاي النقطة الصفراء تحدد وين مكان اللي راح أدخل به الجزء اللي أريده. خلينا نقول كأنه ما في المكان، أرجع أقول له get shape وأجي أختاره. هنا أنا راح أحتاج السيجمنتيشن أرجح. خلينا نشوف شنو صار. اللي صار إنه الباث المسار خذ شكل المقطع الأول. هسه خلينا نوقف السكيل بالبداية، هيك يكون أوضح. المقطع الأول خذاه حد وطبقه على المسار حد النقطة المحددة. هذا أيضا كثير جدا كثير. حتى نشوف حد مكان النقطة اللي اختاريناها اللي مشيناها بقيمة الباث. نيجي هسه مثلا ندخل شكل آخر، كان يكون الركتانجل مربع. نيجي كذلك شوف هسه صار عندنا هذا مكان، المكان الأول. نجي نحركه بعد إضافي. ها النقطة الصفراء إذا جيت تلاحظيها، هاي النقطة الصفراء في المكان. نرجع مثلا نقول له get shape، نختاره. بدأ من عنده ياخذ. والأجزاء in betweens البينيات، البرنامج أوتوماتيك ياخذ حالات انسيابية بيناتها بالطريقة. فإحنا هسه حاليا الشيب، هاي الشيبس اللي استخدمناها. زين، مين نسوي ريموف للشيب؟ ما أدري، هسه نشوف. عندنا الباث وعندنا نختاره كله ديليت، ونختار هذا ونقول له ديليت، منه نخفي ونرجع على اللوفت الأساسي. نرجع بس نفعل خيار السكيل اللي اشتغلنا عليه الكيرف. وكو عندنا خيار آخر اللي هو التويست، هذا كل ما نحرك القيم مالته راح يلوح حول نفسه وينطينا أشكال انسيابية جميلة. هاي واحدة من طرق صنع الأجسام الحلزونية وغيرها مثلا بالطريقة هاي، لكن ما نريده نقول له. عندنا تيتر يميل، كل ما القائمة راح يميل المقطع، ما راح يخلي المقطع متعامد مع الباث. شلون؟ كأنما المقطع هذا مو عمودي بالطريقة، لا صار مائل. فأكو عندنا مقطع البزل، قيمته تجي كبيرة جدا يعني. البزل بالطريقة يشبه السكيل تقريبا. احنا حاليا نحتاج فقط السكيل. هذا السكيل انتهى الموضوع. بعد نحتاج تعديلات أخرى، بإمكاننا ناخذ FFD اللي هو 4 ب4 ب4. نختار كنترول بوينت، نباوع البروفايل نريد شلون نريد
نعمله يعني نختار كنترول بوينت ونحرك. نسوي لهم سكيل منه بشكل أكبر، أو إذا نحرك بهم يعني ينقلنا حرية أكثر. بالطريقة هاي. هذا الجزء كذلك يعني شلون نريد يساعدنا حرية بالحركة حتى نطابق البلو برنت. البلو برنت يعني الصورة اللي تعطى لنا والتصميم. مثلا نحتاج في المقطع يكون القارب أوسع أو أعرض مثلا. في المرحلة نحتاج أنه المقطع يرجع لي وراء يكون كذلك في يعني شلون نريد نعمل الموضوع بالطريقة بين الموف بين الروتيت بين هاي نوصل للنتيجة اللي نريدها كان ما عندنا جسم طيني هيك شي كلي ونشتغل عليه. ما عجبنا نقدر نطفيه ونشتغل بإعدادات الإيديت بول العادية. بس طريقة اللوفت إذا كان عندنا أكثر من سكشن يعني مثل هذا سكشن وسكشن أكثر حدة وسكشن بي الجؤجؤ تبع السفينة نقدر احنا ندخله بشكل ملائم. أعتقد هذا كافي بشكل لطيف يعني ومعقول. إلى اللقاء.